نحن أمة ما نخدموش، يعني أمة لا نعمل. نحن أمة نفكر فقط وهما يخدموا علينا. خوتي، هذا الداهية العربي هو أول من اخترع القنبلة النووية لأمريكا، وهو الذي يوجه أمريكا به تصنع الصواريخ عابرة القارات والطائرات الشباحية والأقمار الصناعية وكل التكنولوجيا الحديثة. هذا الشخص خوتي عربي مسلم، قرر اليوم يفضح كل شيء وما يخبي والو. خوتي سمعوه مليح وركزوا معاه مليح، صدقوني ما كنتش راح تندموا. وماذا بكم خوتي تعطيوني رايكم في التعليقات على هذا الشخص، وانا من بعد الفيديو بالطبع راح نعطيكم العصارة. اسمعوا معايا مليحة. أن نصنع الطائرات والسيارات والقطارات ثم ننافس أوروبا وننافس أمريكا، ما لهذا خلقنا؟ لأن الله لما خلقنا شعوبا وقبائل جعل منا أصحاب فكر وهداه وهم العرب، وجعل من الآخرين تلامذة يهتدون بهدانا وعليهم العمل، فيحصل التكامل ما بين فكرنا وعملهم فيعمر الكون بشكل عام. ولذلك ربنا سبحانه وتعالى ذكر في القرآن الكريم عندما قال ورفعنا بعضكم فوق بعض درجات. فنحن أمة الهداية نعمل للموعود فيأتي المشهود. من يسمح لمثل هؤلاء أنهم يطلعوا على الشاشات ويتصدرون المشهد الإعلامي وينشروا الجهل والضلالة وسط الأمة العربية المسلمة؟ خوتي ماذا بكم اللي عنده إجابة حطها لنا في التعليقات. واش رايكم خوتي؟ هل عمل هذا الشخص وأمثاله هو ترويج للشعوب العربية أن الغرب يعني الأوروبيين وأمريكا راهم تلاميذ عند العرب وحكامهم؟ الهدف تاع نشر هذه الفكرة خوتي، هل هذه الفكرة صحيحة وبالأدلة؟ اثنين، هل الهدف تاعهم باه يروجوا لهذه الفكرة هو نشر الجهل والضلالة وسط الشعوب العربية، باه يخليوا الشعوب العربية متخلفة وتحت سيطرة اليهود وأمريكا؟ خوتي بالطبع اللي عنده إجابة حطنا في التعليقات. كلام خوتي هذا الداعية ربي يديه في داهية، هل هو غباء منه باه يقول هذا الكلام أم جاءته أوامر باه يقول هذا الكلام؟ خوتي اللي عنده إجابة بالطبع يحطها في التعليقات. السؤال الأخير خوتي، هل الشعوب العربية المسلمة يصدقون هذا الشخص وأمثال هذا الشخص؟ وهل صح أن الشعوب العربية اليوم عايشة في تخلف وعايشة تحت رجلين اليهود وأمريكا؟ ماذا بكم خوتي؟ اللي عنده إجابة بالطبع حطها في التعليقات، وما تنسوش ديروا لي أبوني.